عايمة شلونك؟ خير. اشوفك مطربة، ايش عندك عليها؟ علي من مطربة؟ لا اقول مطربة وفرحانة والهوى ما تارك خشمك. ما تقلش بيك خالة، بيش تطلبني؟ طلبك واشلع فكك. فتلك وفتل يومك. اقول لي ايش عندك ناجر وياك؟ ها؟ يا خزاك ربك يا خنيزر، هذا انت تذب بسوق مطرقع. سوت روحها ما تعرفه. عيب هالحكي منك، انت مو ابن عمي؟ لا انا مش تارس عينك. ايش بيك شنهي؟ هدومك مش زينة، طولك مش حلو، شعري دخار منك. غالدين علي ها؟ هات العباس اطقك اشتاف وما تشوفين روحك الا من الهور. لك انت صار انت مفطور. فطرت العباس بيلغت ترى طيح ضروسك. انعم لك يا الشيطان وشيب ابوه. ما تقول شنو مرامك، هي عركة؟ عركة وتطلع روحك. ليش تطلبني؟ فينا شرك؟ شوفي ما واحد ياخذك غيري، فرحانة تريد خنيجر. شو قمت تروت المغسول، روح لعينك ولي. هذا بدك ما تطفي. ولك ايش بيه؟ مالك تبكين؟ ها؟ ما بي شيء. ليش تبكين وعيونك طايح كحلهن؟ شقت وتبدل لبن. ولك شلون انشقت؟ يما ما ادري، اظن هي مشقوقه من الاول، شو ايده. خليتها كل شي ما بيها، هاي عجبه. ما يخالف، خليها تولي، تقوم يدبيها برا وكل شي القاعة من اللبن.